شوي شوي. أهلين، أهلا وسهلا فيكم. مرحبا. مرحبا. أنا لازم أقول لك كولديب، أنت اخترت أحلى بنت بالعالم كرمال تتزوجها. بنتي تيجي، حتى أنا كنت عم قلها نفس الشي لهير. سهري طالع حلو كتير كمان اليوم. بنتي اختارت أحلى شاب بالعالم. نطرت كتير لحتى آخذ لك حقك، ما بقى رح استنى أكتر من هيك. أول ما ورجيها هذا الفيديو لهير، ما حدا رح يقدر ينقذ جانيل سينغ أتوال من القانون وقتها. بتمنى يكون جيت بخير هلأ ويكون قدر يعرف وين ناينة. بتمنى إنه جيت يرجع بخير وسلامة. هذا هو العنوان. سوراج، تعال هون. نعم مدام. وينه جانيل؟ ما بعرف وين راح. أكيد هو عم يخبي شي عني، بركي هو صاير معه شي مشكلة. سوراج روح دور عليه بسرعة. حاضر.